الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد. وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد. ما شاء الله. هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ. من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب. الله الله الله. ما شاء الله. بارك الله فيك. وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد. هذا ما توعدون. الله الله الله. ما شاء الله. بارك الله فيك. أكرمك الله. هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ. من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب. جميل. ما شاء الله. جميل. الله. ما شاء الله. أحسن أحسن. لا ريب فيك. من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب. الله عليك. ما شاء الله. ما شاء الله. أكرمك الله في الدنيا والآخرة. من خشي الرحمن بالغيب. من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب. الله.
ادخلوها بسلام ذلك يوم الخلود. صدقت يا رب العالمين.